عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية. وهذه الحلقة رقم 692 ونبدأ بها يعني محور جديد يعني خاص في هذه الحلقات عن الطهارة في موضوع الوسوسة. والله سبحانه وتعالى في سورة الأنعام وفي سورة يونس أكد أن الرجس على الذين لا يؤمنون وأن الرجس على الذين لا يعقلون. وهذا الرجس العقيدي القلبي الكافر ينعكس على السلوك، فتصبح السلوك يعني غير منطقية وغير عقلانية أو غير عقلية. أنا كلمة عقلانية دي لا تصح لسانيا. ومن هنا مثلا تجد بقى يعني أشياء غرائب جدا فيما يخص الفقه السني. الوسوسة هي من ضمن هذه الغرائب. والوسوسة يعني معناها ان الواحد مش متأكد من نفسه، يعني يجي يتوضى لك لا انا اتوضيت، لا انا غسلت، لا انا غسلت ايدي مرة، لا ده 2، لا ده 3، لا انا مش عارف ايه، انا مش عارف ايه. وده كله نابع من الانشغال بتأدية العبادات سطحيا. واحنا قلنا في حلقات سابقة انهم انشغلوا بالظواهر، بالحركات المادية في الصلاة وطبعا برضو في الوضوء، وأهملوا تماما الخشوع والتقوى. فوصل بهم بقى التمسك بالظواهر إلى موضوع الوسوسة في الصلاة وفي الطهارة. والجماعة يعني كلمحة تاريخية كان الحنابلة مسيطرين في العصر العباسي الثاني، وابتدى بقى الميزان يتحول إلى التصوف وإلى الصوفية. وبعد ما كان الحنابلة يضطهدوا الصوفية أصبح الصوفية هم الذين يضطهدون الحنابلة، كما حدث لابن تيمية الحنبلي. وبعدين الجماعة الصوفية بقى اشتهروا بتهاونهم في الصلاة وتهاونهم في الوضوء وفي الطهارة، وده هنتعرض له فيما بعد. في المقابل بقى الجماعة السنية زادوا قوي من وسوستهم في الصلاة وفي الطهارة. يعني عندنا بقى تصوف ويتهاون في الصلاة، وبعدين يتهاون في الوضوء، بل يعني يجعلوا القذارة دينا، وده هنتعرض ليه في حلقات قادمة. وفي المقابل بقى ناس يتمسكون بحرفية وبشكلية أداء العبادة إلى درجة الوسوسة. وظهر بقى تعبير الوسوسة ده يعني مبكرا. و يعني أول يعني واحد تحدث عن الموضوع ده الغزالي وابن الجوزي. ابن الجوزي متوفى 597 والغزالي متوفى 505، يعني هم الاثنين عاشوا في القرن يعني في القرن السادس. يعني الغزالي أدرك القرن السادس وابن الجوزي عاش طيلة القرن السادس. فالاثنين يعني اهتموا قوي بموضوع الوسوسة لأنه ابتدى يظهر موجود عندهم. الوسوسة يعني هي مرض نفسي على فكرة، يعني يعرف بالحصر القهري. وهو بيقول لك هو أحد أمراض العصابة الذي يصور لنا بوضوح تأثير الشعوب والألم إلى آخره. وتتلخص أعراض بأن المريض تورده أفكار تسلطية غريبة وسيئة وشاذة، رغما عليه كأنه يغسل يده كلما لمس كتابا أو صفحة يدا غريبة، وقد يغسلها 3 أو 15 مرة. ده احنا جايبين الكلام ده في تعريف الحصر القهري أو الوسوسة. الأستاذ ابن الجوزي له كتاب اسمه تلبيس إبليس. اعترض بقى او يعني اعترض على الجماعة الفقهاء المعاصرين له في مبالغتهم في الطرف، فترى احدهم يغسل الثوب الطاهر مرارا وربما لمسه مسلم فيغسله، ومنهم من يغسل ثيابه في دجلة ولا يرى غسلها في البيت يجزئ، يعني لا يكفي، يعني يغسل البيت هدومه في البيت مش ينفع يروح يوديها في دجلة، نهر دجلة. ومن الموسوسين من يقطر عليه قطرة ماء فيغسل الثوب كله،
وربما تأخر لذلك عن صلاة الجماعة، إذا هو على شوية مية يروح جاي يغسل صوبه كله، ده وسوسة. وقال ابن الجوزي عن الوسوسة في النية: ومنهم من ذلك تلبيسه عليهم في نية الصلاة، فمنهم من يقول أصلي كذا ثم يعود هذا ظن منه أنه قد نقض النية. وده احنا شفناه يعني في زمان، كنا واحد يقول لك أصلي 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 بسم الله الفاتحة، يقعد بقى ايه الله أكبر يكررها كم مرة ومش متأكد إن قالها أول مرة أو تاني مرة أو تالت مرة. وبعدين ده اللي ذكر ابن جوزي قال لك في التكبير: ومنهم من يكبر ثم ينقض ثم يكبر ثم ينقض، فإذا ركع الإمام كبر موسوس وركع معه، يعني يقعد يكبر يكبر والناس تخلص صلاة الفاتحة ويجي يركعوا يروح جاي بسرعة راكع معه. ومن الموسوسين من تصح له التكبيرة خلف الإمام وقد بقي من ركعة يسير فيستفتح، يعني يقرأ الفاتحة ويستعيذ. ومن الموسوسين من يذهل عن باقي صلاته، يعني يقعد يقول الله أكبر الله أكبر، ويا ترى أنا قلتها لا ما قلتلهاش، يا ترى أنيت الفاتحة لا أنا ما قريتهاش، ومش واخد باله من بقية، ويقول لك يعني يذهل عن باقي صلاته كأن المقصود من الصلاة هو التكبير فقط. ويقول ابن الجوزي: ولقد لبس إبليس على بعض المصلين في مخارج الحروف، فتراه يقول الحمد الحمد، وترى يقول ابليس عليه في تحقيق الشديد، وترى في إخراج الضاد، يعني يقول الحمد الحمد الحمد، الضالين الضالين، المغضوب المغضوب، يقعد بقى ايه يكلم نفسه بهذا. ده الوسوسة قبل العصر المملوكي، وهي طبعا تشمل الوضوء وتشمل الصلاة، وفيها ضياع لهذا وذاك. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم حضرات القرآن في قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.